لي التفاح. انا كليت هذيك العضه الاولى لصقت معاها. واش راح ندير؟ لا غالب. نهار الحد ان شاء الله راح نخدمها، حنخدمها وندير سقم كاع اسناني ان شاء الله. مساء الخير حسام، توحشتك. ما توحشتك. رضا اي لعبوا جوله. واش راك داير؟ واسم ال compte تاعك؟ رضا الشابة. اسمع، بعث لي انت. وانا ويك شغل هنا désactiver les invitations. احلام بيوتي، ربي يحفظك ان شاء الله، شكرا. ان شاء الله تكوني مليحه. واش راه مولا بيتك؟ واش راه راجلك؟ اه. كيفاش نبعث؟ دير هكا، استنى تشوف inviter. راك رد لي انت l'abonné. راني رد لك. وين ت rechercher؟ اسمع، هذا التيك توك بدلوا له كاع الاخر تاعو. يحيي عليا، نسيت كاع الاخر، سبحان الله ترشت. كيفاش ندير باش نبعث لك؟ يحيي عليا، نبعث invitation باش نلعب.